الشيء المهم بالبلد يا ابني هو الجيش. الجيش رح يحقق لك مكانة ما بتحلم فيها. ما تخليني احق لنا المسر والقانون. انا بدي اقلب لك حياتك. انا ما مطلوب مني يا قلبي، بدي لك مستقبل مضمون اكثر. بس يا ابو طارق، اذا في 10 نضاف فوق، في 50 وسخ تحت. اييه كان صحيح هالحكي. قص لك لسانك. من قلب محروق مقولة بتفوه علي. يزلني ويركعني يروح لعنده زحف. تخليكم تندموا على اليوم اللي ولدتوا فيه. وبس تصيروا ضباط كبار اعملوا يلي بدكم اياه. معتدي عليها ضابط كبير وهي ما قدرانة تحكي سيدي، خايفة من الفضيحة. عض على أصابعك، مخدرات، أعضاء بشرية، عملة مزورة. يلعن أبو هالعيشة. السياسة بحاجة لتسويات وقوى، وكل القوة اللي بنوها ب20 أو 25 سنة تنهار بيوم أو بساعة واحدة. اللي بضل بالضيعة بيموت وقفي يعمل شيء. هند أملي بهالدنيا. ما كنت بدي أحكي، ما بحسن خبر أهلي. بعدين هي آخر مرة بقول لك أنا ماني أصولي. طلعوني يا سيدي، والله بحب الشرطة والقانون والمجتمع. قسموا سمان لننعم بوطن مزدهر دون فساد ودون مفسدين. بتقولي حظيرة بقر مو هيك؟ قانوننا لا ناس، قانون اللي بيمشي على طعام والبهدي ساكنة بديارنا. واخطفوا وجيبها على البيت بالقوة. بلك بلك صرتوا زلم. والله لما كنا محتاجين بالمراحل القادمة لربيت في كل سوريا. 200,000 ليرة ما تبيع البلد يا جواد، 200,000. بلا كرامة بلا أخلاق. لك إذا قتلت بتنقتل الرجولة فيك وبتتحول لذكر. ما عندي وقت ضيعه بهذا الحكي الفاضي. الكورة بهالدنيا كتار، بس رجال قلال. استري شيبتي. حابة زلة وأقهره وحط راسه بالطين. شو بتحكي انت ولي؟ وتطلع لقدام كيف بدك تخدم السلطة، لأنك أنت هلا صرت من السلطة. احترامي سيدي. وبوجودي جنبك رح تركب مرسيدسات وبي امات. سجنك علي. لأنه نمرود لازم البوط العسكري يضل فوق راسه. لأنه بديش حكيك دج مثل الجخر. بس ظلمك وقسوتك عليك. وصباطي هذا تبوسه. أنا هلا نزلت بالطين. صبرا جميل بالله المستعان. الله يلطف. يا الله على هالقصة اللي أبقى تخلص. وأنا داق خلقي من هالقصة. ولك يلعن أبو هالعيشة، ولك يلعن أبو هالعيشة، يلعن أبو هالعيشة، كلها قتال وضرب، ولك يلعن أبو هالعيشة، ولك انتو أهل، انتو، ولك انتو أهل، بالله بتخلوا الواحد يفكر ينتحر. لعنة الطين، لعبة صناعة الفساد تحت مجهر الدراما السورية.